من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهل الجنة لما يسمعون أنهم في النعيم يقبلون على بعض، وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. متى العبد استقام بشر بدار السلام وهذا صراط ربك مستقيما. واسمع وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. كيف لو هذا القرآن اللي قاعد يسمعه جوة صدره داخل قلبه؟ والله يا شيخ بدر اللي يسعد سعادة لو يعلم فيها الملوك وأصحاب الملوك لجالدوه عليها بالسيوف. تعال هات السعادة اللي عندك يا أخي، تعال جيب. يتضاربوا حتى يأخذون السعادة اللي موجودة عنده. الله عز وجل حسمها فقال من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وعد من الله حياة طيبة ولو كان من أفقر الناس ما عنده ريال واحد. أهل الجنة لهم أماني، أهل النار لهم أماني. نعم لهم أماني، وأهل الجنة لهم أماني. أهل الجنة تدري يتمتعون بأفضل نعيم، كان عندهم أمنية في الجنة وتحققت. تدري ما هي؟ النظر إلى وجه الله. شوف القمر يا منصور، شباب شايفين القمر؟ طالع الله يجعلنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنكم سترون ربكم كما ترون القمر، كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته. والله سترى الله، والله سترى ربك في الجنة. هنيئا لمن وفقه الله، هنيئا لمن كان من أصحاب الجنة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. أما أهل النار والعياذ بالله أشد عذابهم فيه كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ما يرون الله. أما أهل الجنة يستمتعون في الجنة برؤية الله سبحانه وتعالى. يا شيخ بدر أهل النار لهم أماني. يا شباب اسمعوا أمنية أهل النار. أهل الجنة خالدين فيها، أهل النار يتمنون أمنية. اسمع الأمنية هذه، يتمنون مو أنهم يطلعون من الجنة، لا، يتمنون أنهم يموتون. يا شيخ الموت بس، يبغون الموت. الموت خلاص، ما نبغى جنة ولا نبغى دنيا ولا نبغى الموت بس. هل يموتون؟ يا مالك خازن جهنم والعياذ بالله. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. ما في موت، ما في لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.